عبد الناصر. ما بقول لك ايه، يعني هم الحقيقه انت عديت الرؤساء كلها. الحمد لله، كل الرؤساء. الحمد لله. يعني يمكن نفد منك محمد نجيب، ده صعب عليا ده. نفد منك. هو نفد منك ازاي؟ كان غلبان. انما عبد الناصر والسادات ومبارك الكفره دول. عبد الناصر جه بعزم عنده حاجه اسمها جرأة الجاهل. انا مش هوافقك على اي حاجه تقول على عبد الناصر. لا انا بقول لك رايي. رايك. عبد الناصر كان عنده جرأة الجاهل لدرجه ان هو في علم المشاهير لقد وضعت فيكم العزه، لقد وضعت فيكم الكرامه. الله، مين انت وضعت فينا؟ ده مربيينك يا واد، احنا اللي والدينك ومربيينك. في حد يقول لناسه كده؟ وضعت فيكم العزه يتعالى على الناس ازاي بس؟ دي كانت سقطه منه، كنت بحبه على فكره. بس هو عبد الناصر ليه انجازات. بس ما وضعش فينا العزه والكرامه، احنا اللي علمناه. انت عندك حق في دي، بس يعني هو ليه انجازات في الاخر، في فرق كبير بين يبقى ابننا الشاطر. ابننا الشاطر الله يفتح عليك. مش هو اللي وضع فينا العزه والكرامه. انت قبل جدك في عزه وكرامه هنا. صحيح. الواحد فاهم الحكايه دي. ده في ناس بيقولوا عليا ملحد. اعوذ بالله يا ساتر. مره واحد من شيوخ التلفزيون ده اللي بيطلع بقول له يا عم الشيخ انت بتخاف من ربنا؟ قال لي جدا. قلت له طيب. قال لي انت بتخاف من ربنا؟ قلت له لا ما بخافش منه. قال لي اعوذ بالله. قلت له اعوذ بالله من مين؟ قال لي منك الصوره. قلت له حد يخاف من حبيبي يا حمار؟ ده حبيبي، خاف منه ازاي؟ ربنا حبيبي وبيدلعني ويعمل لي ايات كده ما حدش. طب عبد الجبار المفتري عبد الناصر نسيت قال يوم 28 سبتمبر كان نايف حواتنا والراجل الجميل بتاع عادل فتح اسماعيل، وقالوا له يا ريس النجم بقى له 3 سنين في السجن والقرعه بتنزل، كان القرعه عندي بتنزل فيها. قال لهم ما حدش يكلمني في نجم ده شتمني شخصيا. نجم ده مش هيخرج من المسائل طول ما انا عايش، وبعد بعد ساعه عشان قال لهم كملها دي يا عم احمد. يا اهل مصر المحميه بالحرميه، الفول كتير والطعميه والبر عمار والعيشه معدن وهي ماشيه اخر اشياء، مدام جنابه والحاشيه بكروش وبصار. الحمد لله. مدام جنابه والحاشيه بكروش. هتقول لي سيره عايز يعمل ايه ده؟ مش ماشي. ما 600 اتوبيس ماشي. احنا ده خطاب عبد الناصر بعد النكسه. قال لي عندي اعمارهم كده 50,000 شاب مفروشين على الرمل. يقول لك الناس اعمار ازاي يعني؟ توصف رقبتي. كان في راجل برضه يظل عبد الناصر له وجود وله انا عايز اقول لك على حاجه. الرئيس المؤمن كان زهدي مسميه الرئيس المقرف. ده اللي قالوا جاب بطل الحرب والسلام لما مات هربوا جثته لمدينه نصر عشان يمشي وراها كارتر ومش عارف وبيجم ده. صحيح. عبد الناصر اللي جاب النكسه ماشيين وراه 5 مليون يقولوا له وداع يا جمال يا حبيب الملايين.